خبيشي خبيشي يا شيخ ارجع ورا ارجع ورا ايه ما تعملش حاجه ما تعملش حاجه ايه ما تعملش لا لا وما بتعرفش اصلا بس انا مش عايز المسهم عشان متوتر انا عايز امسكه ارجع انت ورا مش هتعمل حاجه مش هتعمل حاجه يا اسد في كلام نام يا بت نام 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 يا كلب نامي بص نامي سلم عليك سلم طب سلمي بص بص شوف شوف سلمي مد رجلك مد رجلك سلم عليه بص يا جماعه بص بص ثانيه الكلاب ديت كلاب شوارع هم مرمين في الشارع يعني بس سلاله الشوارع دول يعني ما لهمش اه سلاله سلاله معنيش عارف فيها سلاله فيه اه مسكين ده مسكين خايف اه خايف بص بيعمل ايه شايف اه مسكين الجرو ده بقى اللي محيرنا ايه الجرو ده اللي محيرنا كيف ما عملتش حاجه ما عملتش حاجه طيب الجرو اهو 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 يا بنتي اللذينة انت يا شقية يا شقية انت دي نوعها يا جماعة اهي ارجع ورا كده اهي عايز اشوف الجرو ده نوع ايه اهو اكسحت رجليه اهو وديله اهو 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 ده الجرو المطلوب شعرات عامل ازاي؟ دي برنس